السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله يلقاكم فيديو تاعي هذا كاع وتكونوا غاية يا رب العالمين. غادي جبت لكم هذا الفيديو تاع هذا النهار ان شاء الله. انا هذا المصروف اللي تقاسمته غادي نتقاسمه معكم عفوا. هذا مصروف تاع 1.5 مليون. شوفوا راني شاريه الحوايج اللي ما غاديش نوريهم لكم هنا. راني شاريه 25 كيلو تاع فرينه، وراني شاريه 10 كيلو سميد تاع الغليظ لرمضان باذن الله، وراني شاريه بلاطو بيض. هادو اللي مانيش دايرتهم في الفيديو، بالاضافة الى هاد الحوايج. شوفوا هاد الحوايج اللي راني نشوف اللي راكم تشوفوا فيهم. هاد الخطرة قلشت ولادي، شريت céréales، زوج تاع céréales، شريت pâté fromage، pâté كاشير اندو، هذا كازامي، شريت انواع بزاف تاع الكاطو، شريت شوكولا. هادو لولادي زعما قلشتهم. وحتى في الفرامج شريت بزاف les modèles تاع الفرامج، شريت شيدار، شريت ال mascarpone، شريت بزاف، زعما بزاف تاع الفرماج. المهم راني دايرة في حسابي باللي الحاجة اللي تقعد لي غادي نخليها لرمضان. شريت فرماج شرائح، راني دايرة باش الحاجة اللي تقعد لي غادي زعما ندس منها رمضان. وغادي نحاول نكون اقتصادية، خاطش علاه؟ خاطش رانا نصومو في هذا رجب، الحمد لله، انا وولادي والزوج رانا نصومو. شريت les pâtes باش نكمل هاد الشهر، شريت لوبيا والعدس الاحمر، ما شريتش العدس الاصفر، شريت حمص لوبيا وعدس، عدس واحد طيبت منه، خاطش نهار اللي شريت المصروف كنت ناشفة، ما كانش عندي مصروف. كيلو تاع اللوبيا الاخر تاني نفخته ودسيته في congélateur. شريت زوج قهوه، شريت واحدة طوماط تاع كيلو، الزيت 5 لتر الزيت، شريت هاد ال jus، شريت ثلاثة تاع الكراطين غير ما وريت لهم لكمش. طاولة ما كانتش تكفي، شريت مايزينا، sucre glace، كيما تشوفوا sac poubelle، sac congélation، شريت الخل، مازهر، جافيل جel. وكيما راكم تشوفوا هنايا، قلت لكم هذا المصروف تاع 1.5 مليون داخل فيه الخضرة 200 mille خضره. راني ندير على 2 semaines، نشري خضرة كل 2 semaines، نشري 200 mille تاع خضرة ولا 150 ولا 100 mille، يعني باش ما نقعدش هكذا غير على هذوك les pâtes، ناكل غير les pâtes والحوايج اليابسين، نوع. شريت 200 mille قلت لكم خضرة و 100 mille دجاج ولا فواكه. يعني الا كان الدجاج غالي ما ناكلش هذاك الشهر، ما ناكلش الدجاج، ما نكذبش عليكم، نشري يا ربي 20 mille كفته، ولا الا الدجاج وصل 60 mille ما كنتش نشريه. شوفوا هاد الاظرفه اللي كنت نديرها معاكم من قبل، كنت ندير الحضانة. الحمد لله الحضانة قلعتها لاخاطش ولدي دخل يقرا الحضانه، وثاني قلعت l'essence، الحمد لله تهنينا من l'essence، لاخاطش الراجل تاعي، الزوج تاعي، ركبنا الغاز، الحمد لله. تسمى هادو زوج حوايج نقصتهم. كيما نقولوا دوك الميزانية تاع 3 ملايين نقدر نصرف وبها، يعني وبعقلانيه نصرف وناكل غاية ونوع وندس. كيما نقولوا هاني نقصت على روحي 300 mille اللي غادي تقعد لي الفواتير والملابس. الملابس ما غاديش نشري انايا كل شهر نشري ملابس، لا، الحاجة اللي ضرورية نشريها. راكو شايفين الشهرية تاع 3 ملايين، ما غاديش كل شهر تشري القش، يكذب عليك الكاذب. زعما نحاولوا نمسكو كيما الضو والماء، obligé نديروه في الظرف تاع الضو والماء، هذا obligé، خاطر رانا كل trimestre نخلصوا الضو والماء. مصاريف اخرى تاني كندسو فيها 200 mille، مصاريف اخرى ما تحسيش الشهر جايك مرض لا قدر الله، هكا حاجة مناسبة باش تشري cadeau ولا دسي هذوك 200 mille، كل شهر تدسي 200 mille فيها البركه، والمبلغ الاخر ديريه المبلغ دسيه في المبلغ المتبقي. دراهم اللي يبقاو لك دسيهم في المبلغ المتبقي. يعني الى 1.5 مليون صرفتي بها مصروف دخلي فيه، خاص كي ديري la liste، خاص la liste هذه اللي ديريها تشوفي شراه عندك في الدار، تزيدي على الحوايج اللي راهم عندك في الدار. مثلا انا هاد الخطرة العطور ما شريتش parce que كانوا عندي، تاي ما شريتش parce que كان عندي لاتاي، كانوا عندي بزاف. زعما هكا شي حوايج ما رحت ما زدتش شريت، كيما الطوماس عقوطي كان عندي، ما شريت غير كيلو. و شوفوا كي نشري هاد la liste تاع الحوايج اللي نشري نحطهم قدامي ونعمر البرنامج تاع الشهر شنو غادي نطيب باش نكون مهنيه. وكيما نقولوا باش الصباح كي نوض نروح direct للثلاجه تاعي، الفريجيدير تاعي، نكتب اش عندي، نقرا اش عندي هاد النهار باش نقص على روحي. شوفوا البنات، اقسم بالله غير تنقصوا على روحكم الضغط كي ديري هاد البرنامج تاع اش تصرفي واش تاكلي. والله العلي العظيم غير الضغط تاع التخمام اش غادي ندير فطور، اش غادي نحشى، غادي يتنقص عليكم. شوفوا مثلا انا السبت غادي ندير شوربة. غادي ندير شوربة ونكثر مع رانا في المشتى. انا راني نطيب كيما نقولوا فطور وعشاء. مثلا درت شوربة في الليل نزيد معاها سلطة، ندير سلطة تاع مقارون ولا سلطة تاع بطاطا ولي باش نشبعوا معاها، يعني هذيك الشوربة ونزيد معاها سلطة الحشيه. مثلا شوفوا غادي نعمر، انا راني شريت كارنتيكا، كاين الحمص مطحون كيما شفتوا في الاخر. كيما الحد غادي ندير عدس في النهار، ندير عدس غادي نكثر. العشية شنو نزيد معاه؟ نزيد معاه ال thon، parce que راني شاريه ال thon، راني دايرة وحده la boîte تاع la sauce وحده تاع الزيت. شوفوا الشيرات، وانا كي راني نروح نصرف راني نتبع الحانوت اللي يدير ال solde، ما نكذبش عليكم رانيش و les pâtes والحوايج اللي يابسين، عدس وحمص راني نشري بالميزان. parce que علاه؟ parce que تاع الميزان يجور خاص، وتاع هادوك les marques غاريدو كاع هادوك النار والغلا والحرحار. يعني انا راني نشري حاجة اللي رخيصة، مانيش نشري حاجة اللي مدرحه، نشري الحاجة اللي بالميزان parce que نعرفوا بلي حاجة تاع الميزان تجي رخيصة. ونقعد نعمر سباغيتي، بطاطا مرقه، ندير شوفوا toujours الاطباق الرئيسية غادي نديرهم فطور. مثلا سباغيتي غادي نديرها فطور، والحشيه نزيد معاه مثلا سلطة بطاطا، اللوبيا نديرها فطور ونزيد شوية في الحشيه مثلا نزيد معاها حاجة بيض مقلي ولا هكا، ونعمر على حسب الميزانية. شوفوا انايا الجمعة راني ما مثلا اللوبيا في العشاء مازال ما عمرتش، دوك نعمر الحوايج اللي راني شاريه. راني شاريه مقارون، حمص، عدس، شوربة، هادو اطباق رئيسية نديرهم في الفطور. واللي يبقى بصح كي ندير quantité تاع فطور وعشاء، وإلا العشاء قعدت لي حاجة قليله نعاون بها العشاء، surtout المشتا ما غاديش مثلا ناكلو بركوكس في العشاء ولا ناكلو حاجة العدس في العشاء. تاكلي عدس في العشاء كيما نقولوا تاكلي زعما ما تشبعيش، تعاوني به حاجة واحدة اخرى. هكا المبدا تاعي، فهمتوا الشيرات؟ ايوا هكا ونقعد نعاون في روحي هكا. وكيما مثلا الخضرة انا تاع هاد الخطرة الخضرة تاع شهرين قلت لكم، تاع 2 semaines. شوفوا واش شريت جلبان وشريت فول وشريت كابويه وشريت بصله، طوماطيس، سلاطه، خيار. هادو يفوتي لي 2 semaines، نخلط هاك شوية شوية عجائن وشوية هكا ونفوت بهم 2 semaines. و 2 semaines الاخرى نروح نشري مثلا نشري فلفله، نشري دنجال، نشري الحوايج اللي ما شريتهمش في هاد la semaine هكا، يعني باش ننوع. وشوفوا كيما وفي هذه في الاخير تاع هذا ال registre اللي راني نوريكم، شوفوا راني نكتب les recettes اللي ساهلين اللي اقتصاديين. مثلا نلقى في اليوتيوب recette اقتصادية نكتبها، مثلا كيك بالخضر، هذيك العفسة اللي تجي كيما البغرير وتزيدي فيها الخضر، مثلا بوراك العنابي حتى هذاك ديري فيه البطاطا والبصله وكاع حتى هذاك يشبع وكاع. هاد les recettes هادو الخفاف هادو اللي نزيد نعمر بهم الفراغات تاع العشاء، ونعلق هذيك la liste frigidaire ونجي مريحه نفوت الشهر تاعي à l'aise، ما نخممش. يعني الايامات اللي ما نكونش دايرة برنامج اقسم بالله زعما كي نجي في الليل لبلاصتي نقعد نخمم يا ربي غدوه واش ندير الفطور، وتتلف لك. و malgré يكون عندك مصروف حاجة باينة وحاجه ما بايناش، بصح كي تكوني دايرة la liste الصباح كي تنوضي تصلي صلاتك الصباح وديري قهوة تاع ولادك وتسقدي ولادك يقروا، ترجعي مباشرة اللي عندك قش ديري machine الدور ولا تغسلي مويعنات اللي كانوا عندك، ولا يكون عندك programme وتتبعي هذا البرنامج. فطورك 9 طيبي فطورك، بالك 9:30 10 فطورك يكون واجد، كيما نقولوا المرميطه تاعك مطفيه عليها وتجي مهنية. شوفوا انا راني عمرت هاد la liste زعما كيما نقولوا راحة البال. والله كي ديروا هاد la liste والله يا شيرات لا غادي تريحوا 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 تاع بصح، زعما جربوها. انا كنت وشوفوا اي حاجة نديروا فيها programme نفوتوها غاية. حياتنا ب programme، قرايتنا ب programme، حياتنا كي نديروا فيها programme، surtout الكوزينة كي نديروا لها programme والله لا نفوتوها غاية. وكيما نقولوا تتعلمي هكا توفري، مثلا تعرفي شحال راكي تاكلي، مثلا تعلمي بالكيلو تاع لوبيا شحال يشد لك، وهكا ديري programme. وهذه هي. ما تنساش تدعمني في القناة بالاشتراك و like على الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.